السلام عليكم اخوان ديالي، الله يجازيكم بخير. هذا الفيديو هذا اللي حرقني في قلبي بزاف. هذا واحد السيد اللي 6 سنين هو خدام في الشركه. اي واحد يعمل راسو في بلاصتو. هذا السيد بهادي واحد 3 شهور كان خدام عادي، حتى كيشوف راسو جاه واحد المرض في غفله، واللي الحالة ديالو اللي ضعيفة وخدام في الشركه. وحنا كاملين عارفين الناس ديال الشركات شحال كيشوف، خصوصا الا كنتي مجوج وعندك وليدات. الانسان والله ما كيجبر راسو باش كيساعد اصدقاء ديالو في العمال، الشركة اللي خدام فيها. شوفوا بعين الرحمة هذا السيد، بارطاجيو هذا الفيديو. صعب حاجة هي تكون خدام ونهار اللي كتمرض ما كتجبرش فلوس غير باش تمشي للطبيب يشوفك، ما كتجبرش. انا كنت خدام في واحد الشركة ديال pièces الطوموبيلات، ما تنقدش. رجليا تشللو، يدي تشللو، عندي حريق هنايا في نصي كامل، تقطع لي التنفس، ما تنقدش نتمشى. انا نحس براسي راني في واحد العذاب شديد. ما عنديش، كاري ب 1300 والحالة راه ضعيفه. تمشي نخدم، تمشي نتسنى ال transport في براده، راني مكرفسه، والله الا مكرفسه بالله الا حريق عندي، حريق ما تنعس. انت الا تاكل، انا راه ما تناكلش، الا تشرب ما انا تنشرب، نعس انا ما تنعس. ما عليتي مدك لي، ولكن الله يحسن العون. عييت، الا عييت بالله، عييت وتقرت. الا ما عاونوني عاونوني عاونوني، راني في واحد الحالة راه لا اله الا الله. الله يرحم الوالدين. شوفوا بحالي، شوفوا بحال هاد الوليدات. انا راه عندي جوج بنيت، عندي جوج بنيت، وحده عندها 5 سنين وحده 12 عام. انا راني حالتي واحد الحرق مع خاصني نعس الطبيب باش تشوف الحالة ديالي. ما عنديش باش نعس، لان الا بقيت هكايا ما غنبرش، ما في حالتيش. الله يجازيكم بخير.